In video. فيديو مين؟ هون فيديو. Everyone وأنا. Can you sit? Simon. أنا كل شيء بدي منك، كل مجموعة هون. Good evening, ladies and gentlemen. Hello, everyone. It's Simon's happy birthday tonight. We wanna have fun, love, and we wanna eat, and we wanna dance. سايمون كان بده يروح away على عيد ميلاده، بس انا قلت له لا، تعال نعمل group ونسهر عند خينا مالك ونورما، وهيك بيكونوا مع الحبايب. وانا بقول مال الدنيا بعالم، والاهل والحبايب والاصدقاء هن العالم. فاهلا وسهلا فيكم. حبينا تكون private invitation عند نورما وخينا مالك يلي طلبوا من سايمون انه يعمل عيد ميلاده هون. كنا حابين نعملها عند خينا الياس طنوس، بس قلنا هالمره بنجي شوي عند مالك ونورما. اهلا وسهلا فيك استاذ الياس طنوس، اكيد صاحب جمعيه كفر حده الخيريه يلي حضرنا هالسنتين المرقوا بكثير اعمال ونشاطات. اهلا وسهلا فيك. بدي اشكر من كل قلبي نورما ومالك على محبتهم الكبيره لنا، وبطلب من سايمون يتفضل لهون. أنا؟ عيد ميلادك اليوم. لا، بدك شو ما بيطلبوا منك بدك تعمل. بطلب من نورما واستاذ مالك، مالك، ست نورما، بطلب منكم تجوا لحظة تنقلكم، مع انه ما بتحبوا نشكركم، بس نحن حبينا نقدم لكم هال perfume، one for you, one for, that's for you and that's for Norma. سايمون، جوي عم تسوي كمان pictures؟ Yes. Thank you لكم لانه الليله خصصتونا بهالسهره الحلوه هيك على السريع. لكم نورما ما قبلت غير ما جابت الشراشف البيضاء اليوم، وجابت الجزر والمي وال drink، ما قبلوا غير ما يقدموا لنا اياهم المكسرات. Thank you very much. جينا مع بعض 6:30 وبلشنا هيك سوا نحضر لهالسهره الحلوه. بشكركم انت وابنك غازي، وينه غازي؟ Thank you very much. وبشكر نادية حبيبة قلبي، نادية بنتها لمالك ونورما، ونادية كمان عن باب الحجة نادية يلي قالت لنا قصيدة حلوة كثير حلوة. Thank you very much، بشكركم كثير فيكم ترجعوا تحطوا هودي. يعني زقفي لمالك ونورما، بشكرهم كثير. مالك ونورما كل يوم ثلاثة بيعملوا هون سهرة بهالمكان الحلو يلي بحب يجي يبقى، نحن ضيوفنا هلا عم ندعيكم تجوا. كل يوم ثلاثة عندهم سهرة حلوة، أجواء طربية اليوم رح بتشوفوها. الشكر كمان كبير للصديق الغالي رفيق المشوار وحبيبة القلب كمان رفيقة المشوار دكتور جميل وماري دويهي. بشكركم من كل قلبنا على كل شيء. مين قال يا دكتور جميل انه مشروع افكار اغترابيه الليلة ساكت او ما بيسمع؟ الليلة بده يسمع كثير اشياء حلوه منك ومن ست ماريا اللي خصصتونا بقصايد كثير حلوه لسايمون. اهلا وسهلا فيكم. اهلا وسهلا ب كيف بدي اقول لكم رفيق الروحي لنا انا وسايمون. اهلا وسهلا بابونا طوني بوشايا ومرته يسرا. اهلا وسهلا فيكم. مش معقولة تكون سهرتنا غير ما يكون في كاهن يعطينا بركة. هلا بعد شوي رح نطلب منك اكيد تبارك لنا الاكل، وكلنا بدنا ننزل على الاكل. اهلا وسهلا بالجوي، رح بلش هيك بالدور. جوي يلي هو ابن خيو لسايمون، لك شو بعض ابن اخته. اهلا وسهلا فيك، thank you very much for your coming جوي. وجاي مع العريس داني. داني say hi، يلي عرسه بعد 3 اسابيع رح يتجوز اخته لجوي. Congratulations. اهلا وسهلا بحبيبه القلب مارسيل وزوجها داني. مارسيل تكون اخته لسايمون. Thank you very much. Long time ما اجوا على سهرة، اليوم حبوا يجوا خصيصا تيشاركوا سايمون بعيد ميلاده. Thank you very very much لحضوركم. اهلا وسهلا بالرسام النقاش العراقي جلال عزيز قصاف. اهلا وسهلا. fun. بشكر حضوركم وبشكركم فردا فردا كلكم على هداياكم الحلوة. اهلا وسهلا بحبيبه القلب اميره وزوجها توني. اليوم ناقصك كاوبوي، لازم حصة خيل اليوم، ما هيك؟ Very nice. اهلا وسهلا فيكم، بشكر حضوركم. ومن يومين كان خطبه بنتك الحلوة جيسيكا وجيسون العريس، بنقول لهم الف مبروك للخطبة وان شاء الله عقبال الفرحة الكبيرة يا رب. خير صار عندنا خطبه وعرس، اهلا وسهلا. رحبنا باستاذ الياس من جديد، بنرحب فيك وبرحب كمان بحبيبه القلب ماري، واكيد عندهم عرس بنتهم انقلرات بماي كمان، مش هيك؟ ب August، ب August انقلرات ماري مراد وزوجها ويليام. واهلا وسهلا بزينة فرحات اللي هي صديقتها، اهلا وسهلا فيكم. اهلا وسهلا بالفنان سمير مرعي، اهلا وسهلا فيك، شكرا. بدي رحب بطاولة سمارة، الفنانة سمارة وضيوفها، أهلا وسهلا فيكم. أهلا وسهلا بالفنانة أرزي، بعتذر ما بعرف أسمائكم كلكم. وسام، ابتسام، yes قلت ابتسام الصغيرة، والفنان ربيع، أهلا وسهلا فيك. وبدي أشكر شكر كثير كبير نادية رحبنا فيها. بدي اشكر شكر كثير كبير هناء، هناء شاكر وينها؟ هناء بس عرفت الليلة عيد ميلاد صايا راحت هلا على الكنس شرت له cadeau اجت. شو بدك مهضومة؟ Thank you very much، بزقف لك، بشكرك كثير كثير. اهلا وسهلا بالشباب هونيك كمان اصدقاء المنتدى، شكرا لحضوركم. وبدي اقول لكم ضيوفنا هن ضيوف استاذ مالك، ضيوف استاذ مالك ضيوفنا، يعني كلكم بتتشاركوا معنا بالعشاء. اهلا وسهلا بالاصدقاء هونيك، اهلا وسهلا. واهلا وسهلا بالاستاذ، اهلا وسهلا فيك. نسيت حدا؟ Why? مين ويليام؟ Yes، رحبت فيه. اهلا وسهلا فيك. انا اللي ذكرتها يا ويليام. لا لا رحبت بويليام، رحبت. ايه اكيد، قل لهم اللي رحبت فيه. هلا بدي اطلب منكم حبايبي الحلوين مع هالشمعات الحلوين يلي مضويين الليل بسهرتنا، تبقى حياتنا كلها نور شمعة ما بتنطفي، نور الفرح بحياتنا هو الشمعة اللي ما بتنطفي. من هيك أنا بحب على طول يكون في شمع موجود بأي مناسبة. إن شاء الله يا سايمون أيامك بتكون نور دايما بحياتك، واعتبرني أنا شمعة ضويها على طول بحياتك لتضل حياتك حلوة. Bright light. هلا بدي اطلب من ابونا طوني بوشايا يتفضل على السفرة تيبارك لنا هالسفرة الشهية، وهون بنشكر هداياكم الحلوة، وبنشكر على فوق الفلافل fresh و chicken fresh، يعني ما قبلنا غير ما يكونوا 8:30 لتاكلوا كل شيء سخن. تفضل ابونا، تفضل. The priest. مساء الخير. بيقولوا ابونا بس بيصلي، كمان بيغني. قال له يا ليلة فيها الأحبة تجمعوا، قعدوا سوا يتوشوشوا ويتسمعوا، من صوبنا لصوبكم سافر قمر، يا ألف دمعة شوق ودينا معه، يا ألف دمعة شوق ودينا معه. رجعوا الحبايب والعمر رايق هني، والقلب يتذكر الماضي ويغتني. ويا حلوين اللي شالها هب الهوى، خايف يطير الشال وتطير الدنيا، خايف يطير الشال وتطير الدنيا. تضلها افراح وهنا وسعادة يا رب بهالاعياد المباركة. بنتمنى للجميع انه الرب يبارك الجميع وعلى طول مجتمعين بالفرح. ولخينا سيمون نتمنى له الصحة وطول العمر يا رب، وللعروس الحلوة كلود كمان تضلها متألقة بأدبها وشعرها وكلماتها. بنرحب بالجميع كمان، بنطلب من الرب بنقول له يا رب أنت ارفع يمينك يا يميني، بارك هالطعام، بارك يلي قعدوا واللي رح ياكلوا منه، أنت تعطيهم الصحة وطول العمر. الله يبارك فيكم ويخليكم. يلا هلا بالدور.